المشاهدين، حبايبي المتابعين في كل مكان، صحراء كان أو بستان، على اليوتيوب وعلى كل المنصات كمان. أهلا بيكم من جديد، عدنا ليكم بعد الأجازة الطويلة. وحشتوني من كام يوم كده وأنا ببرم على السوشيال ميديا، لقيت ترند شغال على تويتر يخص مقاطيع الخرفان الهربانة عند الأغا العثمانلي. عايزين يعملوا لا مؤاخذة ثورة، حاجة كده من اللي بيعملوها كل ما الفلوس اللي معاهم تخلص، وعايزين أي منكش يلموا عليه كام ليرة على كام دولار. فتلم المتعوس على خايب الرجا على الشمام على البهلوان، وقالوا يوحدوا المأمأة ويحشدوا القطيع لثورة. ثورة مين يا ابن الصرمة منك ليه؟ للدرجة دي الوعي عندكم راح في البلاعة؟ عقلكم شديتوا عليه السيفون؟ ولا عشان اتأكدتوا انكم خلاص هتتسلموا متربطين في شويلة وتتشحنوا على مصر عربون محبة زي ما بتقول الأخبار؟ انتوا بجد محتاجين حد يفوقكم ويخرجكم من الزريبة الفكرية دي، وانا النهارده بعون الله هعمل كده. اللي لسه ما اشتركش في القناة يشترك، مش هيخسر حاجة، الاشتراك لسه ببلاش. ولو عجبتك الحلقة ما تنساش اللايك. وبالمناسبة انا هسيب الكومنتات مفتوحة لان عارف انهم كتير وهيدخلوا يشتموني. خلي الناس تعرف هم وصلوا لفين في مستوى الاباحة والوقاحة والبجاحة والخيبة التقيلة. يلا بينا. انا بعد النضال ده كله اتسلم كده، يخس اتشحن في طياره واتسلم كده زي اي طرد وسخ. مساء الخير يا فندم، مع حضرتك الرائد كريم عبد العزيز من خدمة العملاء في الأمن الوطني. اهلا، مساء النور. يا ترى حضرتك حابب تتكلم ولا أقول لك العروض اللي عندنا الأول وحضرتك تختار العرض اللي يناسبك؟ انا ما عنديش حاجه اقولها وما عملتش حاجه. يبقى أقول لك العروض اللي عندنا. في البداية بفكر حضرتك إن الرئيس قال كل اللي كسر كوباية هيتحاسب، وحضرتك طبعا ما كنتش مصدق. انا ما كسرتش كوبايات. حضرتك يا فندم كسرت حاجة أهم، كسرت حاجز الخوف زي ما كنتوا بتقولوا على تويتر، مش كده ولا إيه؟ الاكاونت كان مسروق. يبقى نخش على العروض. العرض الأول الكهرباء الشقية، ودي بندي حضرتك جرعة 450 فولت تنور، و3 جرعات تنشيطية 300 فولت كل ساعة تتكلم. انا ما عملتش حاجه. العرض الثاني المنفاخ الذكي، ودي بننفخ حضرتك على 120 تصفر، وبعد كده 3 نفخات تحفيزية على 60 تتكلم برضو. انا اتضحك عليا وما عملتش حاجه. العرض الثالث اليح في التوتة، ودي بنطفي لحضرتك علبة سجاير في مناطق حساسة تصوت، وبعدها بنطفي 5 سجاير فرد كجرعات تنشيطية وهتتكلم. انا عايز محامي. بقول لحضرتك انا من خدمة العملاء مش من محكمة الأسرة. المحامي ده اللي ما جاش متربط في شوال. اصحى يالا، انت بتسلم عربون صداقة يا نجس. انا بناضل عشان القضيه. ما هو احنا هنخليك تتكلم عشان نقفل القضية. انا قضيتي الحريه. ما هو احنا عشان الحرية انا بخيرك يا فندم، وحضرتك ليك كامل الحرية في الاختيار. احنا عملنا منه جزئين ودلوقتي بنعمل الجزء الثالث، ولازم تختار. اختار ايه؟ الكهرباء الشقية ولا المنفاخ الذكي ولا اليح في التوتة؟ لا كهرباء. لا كهرباء. لا منفخ. لا معتز، مالك يا حبيبي؟ كابوس ولا ايه؟ كابوس مرعب. خير، احكيلي. مش خير ابدا. حلمت ان الاغا هيرجعنا مصر وهنتسلم عربون محبة. ياه، مصر وحشتني قوي. لا الياح في التوتة. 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 لا. اهلا بيكم من جديد. بعد ما خلصت الاجازه كنت ناوي على خريطه جديده للحلقات في الموسم الجديد، لكن هاشتاج الخرفان بتاع الثوره اللي عايزين يعملوها وبيحشدوا لها استفزني بصراحه، ومعرفتش افوت الموضوع. ورغم ان الهاشتاج بتاعهم اتدفن بسبب شويه الاحداث العجب اللي طلعها الاعلام في الفتره اللي فاتت عشان الناس تبص على عصفوره وكلها نجحت وركبت الترند، بس كانت بصراحه مستفزه، زي استضافه عنتيل النواب وسفاح الاندر ايج بعد رجوعه من بره عشان بكل برود يقول لنا انا ما عملتش حاجه غلط. امال هربت ليه وسبت البنات تتحبس وحدها؟ انا برضو معلش يعني سيبك منك انت، انا شخصيا لو انا مكانك وانا راجع، طب انا هواجه المجتمع ده ازاي؟
سيبك انت، عمرو بيقول له انا لو مكانه مين يا برنس؟ انت راجل عامل عمليه وصحتك على قدك. قال مكانه، قال ولا العصفوره التانيه بتاعت شطب حسن شاكوش بعد فيلم خناقه البحراوي والحاجات دي. رضا جه يمو رضا، رضا جه يمو رضا، ده كان عويل وحظه العدل وكان اساسه مفيش. ولا عصفورة الكورة اللي بقينا نشوف نجومها في برامج السياسة، مرة شيكا ومرة عبد الحفيظ. ده غير حوار شالو ألدو جابوا شاهين بتاع البدري والراجل الجديد اللي جابوه كركوتش ده. عصافير كتير وكل عصفورة يومين 3 وتطير، ويرجع الخلفان يملوا تويتر مقمقة ويحرضوا الناس على لا مؤاخذة ثورة منياها، مستغلين الغلا والاستغلال. لكن للأسف محدش بيفكر يواجه بجد ويضرب في الصميم ويعرف الناس حقيقة الهلافيت دول. عاملين هاشتاج لثورة جديدة من بتوعهم، أصل خلاص الضمنة بتقفل عليهم والبرسيم الثوري بقى غالي ومصر إيديها بقت طايلاهم وكله جاي بظهره. الحرقان اشتغل أول ما اتسربت أخبار إنهم هيتسلموا عربون مصالحة مع مصر. لكن مصر رفضت الكلام ده. ما هو ما تشتمنيش في شارع وتصالحني في حرب، ده احنا بتوع الخط الاحمر في البر الليبي والبحر المتوسط والجو العام. ومفيش احسن من الساف البهجت يعبر عن الذعر اللي هم فيه لما حسوا ان خلاص تسليمهم في شويله قرب. انا محتار والله العظيم، نحاول ندور على ام معتز ولا ندور على 4 شباب هيروحوا يتعذبوا ويتعدموا او يتصفوا؟ اقوله لكم اهو، هيهات هيهات يا اخوان الشياطين يا اولاد الكلب، والله العظيم لا هتداسوا بالجزم والناس هتدوس عليكم بالجزم يا اولاد الوسخه. انا بقول للناس اللي كانوا بيتهموني بالجنون وبقله الادب ويا بقى كانت مش وقت فتنه بقول لهم ايه؟ ازيكم بقى؟ 3-4 سنين الهجوم بتاعي عليهم كان سنه بيتصاعد. ازيكم بقى؟ اظن دلوقتي اللي هيطلع يقول اصل الجماعه مقصره واصل القيادات دي مش عارف ايه، انت متاخر قوي، انت متاخر قوي. انت لازم تسبق بهجت في هجومك عليهم عشان تخلص نفسك من الوزن. ومعانا من عند الاغا مراسلنا الزنكلوني فننس، واللي بعتناه عشان يعرف كواليس الاخبار المتداوله دي. ازيك يا زنكلوني، عامل ايه؟ والله يا عارف يا اخويا مصدوم. ليه كده بس؟ ده حتى البلد عندك جميله وكلها سياحه. هي فعلا كلها سياحه، بس كله سايح على كله. ده تعرف راجل بتست ومفيش شارع اخشه الا والاقي مظاهره ريمبو ماشيه بتهتف. وانت مالك ومال الكلام ده؟ انا بعتك تشوف الخرفان اللي عندك ولا تتفرج على الريمبو؟ ما هو يا صديقي نصهم ماشي في المظاهرات دي من ساعه ما عرفوا انهم هيتسلموا. اها، فكرك ايه اللي خلى الاغا يضحي بيهم كده؟ المصادر كلها بتقول ان دورهم خلص، ودلوقتي الاغا مركز في المصلحه الجديده مع طلبان. يعني الاخوان بقوا موضه قديمه. بالظبط كده. شكرا صديقي الزنكلوني، وخلي بالك من نفسك. حاضر سلام دلوقتي. ابعد ايدك يا ابن طب تعالوا نشوف حكايه سبوبه الهاشتاج الجديد من الاول خالص. البدايه جت لما برامجهم اتقفلت واتسوحوا زي اي عميل رخيص ادى دوره واترمى زي الكلينكس في اقرب صفيحه زباله. حقكم علينا ان احنا نخبركم ان الاجازه المفتوحه مع قناه الشرق قد انتهت، وعلاقتي بقناه الشرق ومعي فريق الاعداد ايضا قد انتهت. أعلنها بشكل واضح بأنني سأغيب عن كافة مواقع التواصل الاجتماعي، ليس برغبة مني ولكنها لظروف لم تعد خافية على أحد. هذه بلادكم وأنتم أحرار فيها، استضفتمونا جزاكم الله خير، لم تتدخلوا، وحين أردتم أن تتدخلوا احنا قلنا مش هنعرف نعيش مع فكرة الايه، نوطي ونهدي. القلم كان جامد على قفل مقاطيع، وسرسوب الفلوس اتقفل، وسبوبه لا مؤاخذه الثوره اتهرشت. من هنا جت فكره نزول وشوش جديده لملعب السوشيال ميديا، وده بان في الاسامي اللي متصدره الهاشتاج الاخير، وعايزين يوحدوا صف القطيع ويرمموا الجبهه لا مؤاخذه الثوريه اللي اتفرتكت من القصف. مين بقى؟ المتحرش صاحب البتاعه البنفسجيه عبد الله ترتي، والشمام الحرامي الكومبارس الفاشل محمد علي. السيسي بيسألكم يا اهلي وناس يا شعب مصر، الصندوق لحد النهارده ما عرفناش نكمل ال100 مليار. مش انا اللي بقول، ده هو اللي بيقول. احنا لحد النهارده السيسي بيقول لكم ما قدرش يجمع في صندوق تحيا مصر 100 مليار. قبل ما انا ما اتشاف الراجل ده هيشلني والله، يعني هو هيشلني والشعب هيشلني. يعني احنا اذا ما نزلناش مش نمشيه، لا نجزره من الارض كده نستحق اللي بيعملوه فينا. والاراجوز اللي شاف فيلم الجوهر راح مقلده تامر جمال.
هربانين من العباسيه مريحين بعد العمليه والدماغ في المهله بيا. ثوره مين وانت عمرك ما كنت يمين يا شمال منك ليه؟ انت فاكر شعب مصر لسه بياكل من الكلام ده؟ انت فاكر شعب مصر لسه هيمشي ورا عيل شاذ وعيل مرقع؟ انت فاكر شعب مصر ما شافش ولا عرف ياما فضيح؟ طب ما تيجي اوريك اللي معاك في تركيا بيقولوا ايه. ويقول لي ما تشقش الصف، ملعون ابو الصف، قلناها 1,000,000 مرة، محدش فينا هيسكت. الفضايح هتنتشر وهنتكلم عن كل كلب خان، فهو متسول بيزنس مان. وروحوا بصوا عليهم في اسطنبول وشوفوا مشاريعهم وشوفوا عيشتهم وشوفوا عربياتهم اللي راكبينها. ايه اللي انت عملته للثورة؟ ايه اللي فادنا؟ ايه اللي فاد الثورة؟ بتشتموا في السيسي؟ السيسي ما بيطلعش يشتم في حد. السيسي فشيخكم كلكم ما بيطلعش يشتم في حد. ومعاك دعم من قطر ومعاك دعم من اسطنبول كاملا قلبا وقالبا، ومفتوح لك البلد. بلاش ده لا يكون مزقوق من الامن. ايه رايك في ده العمده؟ بتكلم على الموضوع ده تحديدا، بتكلم على الناس اللي ضرتنا ولابسه توب الثوره وتوب الوطنيه. والشخصيات دي كالتالي، منهم 3 انا اعرفهم كويس. اخونا اسلام لطفي ده كان رئيس حزب التيار المصري، وبعديها مسك قناه العرب الجديد في لندن. والاخ احمد زينهم حسن علي، او ما يطلق عليه هنا في اسطنبول احمد زين واخوه اسامه، اللي هو نفسه صاحب استوديو مصر في اسطنبول، واللي هو نفسه صاحب فرقه المسحراتيه، واللي هو نفسه صاحب شركات كتيره جدا موجوده على ارض اسطنبول. وعندنا جلال عبد السميع ده صاحب مصر العربيه وصاحب شركه اسمها نيو ميديا دلوقتي. وانا عندي سؤال بسيط، انا على فكره طالع النهارده بسال يا جماعه، انا طالع بسال، ما حدش يزعل من السؤال. هتزعل؟ اوعى تزعل. 3 اسئله: منين وازاي وليه؟ للاسف انتوا ضحكتوا على الخرفان الصغيره وسقتوهم لاكبر عيد اضحى وضحيتوا بيهم عشان تعيدوا انتوا وتلبسوا وتصرفوا. ده مش انا اللي بقول، ده اللي معاكوا وكفروا بيكوا هم اللي بيقولوا. حضرتك كمذيع قاعد قدام وائل غنيم عامل زي البت المستحيه، وشويه هتبص في الارض وتقول له عيب يا وائل، ويشتمك وتقول له عيب يا وائل. ما انت عارف ان قطر من مولاك، ليه ما بتقولش؟ حضرتك بتتكلم في قضيه شعب وبتتكلم في افكار حقيقيه ولا انت فاتح دي سبوبه؟ بسال الناس اللي هي بتدعم هذه المنظومه باي شكل من الاشكال، انتوا عايزين كده؟ يعني الدعم القطري ولا الدعم التركي اللي بيحمينا؟ يا جماعه بصوا، انا عندي استعداد دلوقتي حالا اطلع على المطار انزل مصر. لو هوصل من المطار انتوا عارفين انا هروح على فين. اروح مصر واموت في مصر او اتسجن في مصر اكرم لنا من اللي بيحصل في اسطنبول. محدش تاني هيمشي ورا الدجل الثوري الممول. عندك العبيط صابر فضح الملزق يوسف انه عميل وجزمه في رجل عضو الكنيسة الاسرائيلي عزمي بشاره. واليوم عزمي انطون بشاره انما يستاجر جوشو او يوسف حسين فيسخر من المسلمين المخلصين امثاله. التاريخ يكرر نفسه حرفا بحرف. محدش في مصر هيتغفل تاني يا شويه مرتزقه. العيشه غاليه والمحافظين بياخدوا مننا فلوس لركن العربيات تحت بيوتنا، وماله لما مشينا وراكم عربياتنا اتاخدت من تحت بيوتنا وما لقيناش اللي يرجعها. كامل الوزير عمل غرامات في المترو والقطر، وماله لما مشينا وراكم لا كان في مترو شغال ولا قطر بيسافر. طارق شوقي بوظ التعليم، وماله لما مشينا وراكم المدارس كلها اتقفلت والعيال اتخطفت. مصلحي غلى الرغيف، لما مشينا وراكم متنا في الطوابير. السيسي غلى كل حاجه عشان يبني، لما مشينا وراكم كنا بنهد. مش هتغفلونا بهاشتاج ونصحى نلاقيها راحت مننا. المره دي بجد مش هنسيبها لحد. وفي النهايه الدول تتصالح ماشي، الحكومات تتصالح ماشي، المصالح تتصالح ماشي، لكن احنا مش ناسيين. عزيزي المشاهد، لا تصالح ولو منحوك الترند، وبلاش تسلم دماغك ساعة غضب بالعند. يسخنوك من بره بتويته تتساق تهد. هل ترى شكلك هيبقى مسخرة؟ ضحك عليك ابن المرة فبلاش خرا. أنا ابن مصر اللي عايش فيها بالعافية، وبعاني يومي ومهيتي لا شافية ولا كافية، لكن بحب ترابها وعمري ما هخونها، وتعيشي حرة يا مصر تحت السما الصافية. لو الكلام عجبك ابقى ادعيلي وبلوك لولاد العبيطة، واستناني الحلقة الجاية على MP4U. دكتور عارف عرفة أبو المفهومية.